مثل ما تعودتوا عم نطل عليكم يوميا على شاشة ال MTV ونهينكم طريقة ال shopping مع Shopping by Best Seller. غراض متنوعة ومميزة واسعارها كتير مقبولة. انتوا قاعدين بالبيت بدكم بس تتابعونا وتختاروا ال item يلي بهمكم، تتصلوا فينا على Best Seller على 01 44 55 55 وبيوصل لعندكم من دون اي كلفة إضافية وين ما كنتوا بلبنان. لكل يلي حابين يخسروا وزن ويعملوا ديتوكس لجسمهم وبنفس الوقت يستفيدوا من مورينجا يلي هي كمان مضاد للأكسدة ومؤخر للشيخوخة، ما لهم إلا يستعملوا Moringa Tea. المورينجا هي ثمرة شجرة المعجزات المعروفة عالميا ب miracle tree يلي معمول عليها أكثر من 900 دراسة، وكل دراسة بتأكد على فوائدها الكتيرة والطبيعية 100% لأنه ما فيها أي عنصر اصطناعي أو مواد حافظة. والدراسات كلها بتأكد أنه المورينجا فيها فيتامينات A و E، فيها كالسيوم، بوتاسيوم، حديد وبروتين أكثر من حيلا فواكه ب10 مرات. والأهم أنه مورينجا بتحتوي على ال amino acid يلي موجودة بس باللحمة، وهلأ كل ال vegetarian صاروا قادرين يعوضوا ال amino acid يلي مش قادرين يحصلوا عليه لأنه ما بياكلوا لحمة. مش بس هيك، المورينجا فينا نشربها إذا بدنا ك ice tea، ما قلنا إلا نسقعها ونشربها. مختصر مفيد، المورينجا هي حارق سريع للدهون ومطري للمعدة، مقوي للضفير والشعر، منقي للبشرة، مؤخر للشيخوخة ومضاد للأكسدة. هلأ صار فينا نخسر وزن ونظهر كل السموم من جسمنا ونستفيد من كل هال vitamins الموجودين فيها. العرض هلأ 3 علب Moringa Tea ب35 $. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 واحصلوا على مورينجا وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية. صار فيكم تحضروا الايس كريم على الطعمة يلي بدكم اياها واللي عبالكم اياها بطريقة كتير سهلة وبسيطة وسريعة مع ice cream maker يلي سعرها بس 68 $. Ice cream maker هي مكنة لصنع البوزة بالبيت بطريقة سهلة والأهم كتير healthy، لأنكم فيكم تعملوا بس من فواكه بلا ما تزيدوا عليها حليب أو سكر وتصير أدسم. لتستعملوها بدكم تفتحوا الغطا من فوق، تنزلوا الفواكه يلي بدكم، وهون بدي الفت نظركم انه فيكم تحطوا نفس النوع او تشكلوهم ورا بعض حسب كيف بدكم تقدموهم، وهيك بينزل عنا اطيب بوزه للتقديم بوقت كتير سريع. واكيد الفواكه كلها بدها تكون frozen او مفرزه. حتى اذا عبالكم تدسموها اكثر فيكم تكسروا مع الفواكه بسكوي او تحطوا حبوب شوكولا او يلي بدكم اياه. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 واحصلوا على ice cream maker بس ب 68 $، free delivery وين ما كنتوا بلبنان. اجمالا السطل يلي بنستعمله بالبيت بنعتل هم وين بدنا نحطه، واغلب الاوقات بنحطه على البلكون لانه بياخد محل ومنظره بيكون مش كتير مرتب. هال retractable bucket بحل لنا هالمشكله. سطل مصنوع من الكاوتشوك مش من البلاستيك، يعني متين وبيضاين لمده كتير طويله. فينا نضبه وبيصير بهالحجم ونحطه محل ما بدنا وما بياخد محل ابدا، وحتى فينا نعلقه على الحيط. Retractable bucket فيكم تحصلوا عليه كل اثنين ب26 $ وين ما كنتوا بلبنان من دون اي كلفه اضافيه، وما لكم الا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55. مين منا ما بحب يعمل مساج؟ وكتير اوقات بنضطر نروح على نوادي خصوصي، بس مع self massager ما بقى نعطل هم هالموضوع. وحتى اذا ما كان في حدا حدنا صار فينا نقضي حالنا بحالنا وبحيلا وقت كمان وبالقوه يلي بتناسب جسمنا. كتير اوقات بنحس باوجاع او بكتير stress او بكتير تعب كمان. Self massager فينا نستعملها على الرقبه، على الظهر، على الكتف، على الخصر وعلى الارداف، يعني بمختصر فينا نستعملها على كل الجسم. وكمان هالآلة فينا نستعملها بالبيت، بالمكتب أو بالسيارة. مزودة ب infrared، كما أنها كفيلة بتحسين الدورة الدموية. أهم شيء إنه ما إلها صوت. Self massager مكفولة لمدة سنة وبتحصلوا عليها ب50 $ بس وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية، بمجرد الاتصال ب Best Seller على 01 44 55 55. صرنا بعصر الشباب تهتم بأناقتها ونظافتها مثل البنات، من هيك صار في مكانات متطورة تساعد على هالشي. Groomer Pro سعرها 30 $، هي مكنة حلاقة بتشتغل على البطاريات، شغلتها تحلق الشعر من دون أي وجع أو علامات على الجسم. هالمكنة multiple use لأن فينا نستعملها لكذا منطقة بالجسم يلي هن الدقن، الشوارب والسوالف، وما بتسبب ولا جرح لأنه شفرتها stainless steel. مش بس هيك، حتى فيكن تستعملوها لإزالة الشعر من الدينين، الأنف والجسم مثل الإيدين أو أي مكان آخر. Groomer Pro مكفولة على مدة سنة، بتوفر عليكم وقت وفيكن تستعملوها انتو ببيتكن بلا ما تقصدوا الحلاق تبعكن. ب $30 بتوصل لعندكم من دون أي كلفة إضافية وين ما كنتوا بلبنان، بمجرد الاتصال ب best seller على 01 44 55 55. هوسبرو نربيش للمي لونه أسود، بس اللي بيميزه عن غيره إنه صغير الحجم، خفيف الوزن، ومعمول من مادة مطاطة بتخليه يمتد على ضغط المي. يعني مجرد ما نفتح الحنفية المي بتفوت على النربيش ليمتد وياخد حجمه الطبيعي. هوس برو له عدة استعمالات، فيكن تستعملوه لرش الجنينة، لغسيل السيارات، لتنظيف البيت مثل البلكون والشبابيك، ومثل ما شايفين مجهز بمرشة ليستعمل أهين ومكفول لمدة سنة. باختصار هوس برو خفيف الوزن، كتير practical وصغير، وفينا نضبه وين ما كان بلا ما ياخد محل، وسعره بس $32، ومثل ما ذكرت مكفول لمدة سنة. اتصلوا على best seller على 01 44 55 55، وبس ب $32 بيوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. ما تنسوا فيكم دايما تتصلوا على best seller على 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. تابعونا دايما على MTV. Thank you.